ماذا لو ذهبت إلى أحد المتاحف لمشاهدة آثار مضى عليها آلاف السنين، فوجدت أن إحدى المومياءات تصدر صوتاً؟ ربما يتوقف قلبك من شدة الخوف، أو تعتقد أن تلك كانت مزحة سخيفة قامت بها إدارة المتحف لجذب الزوار. أو مهلا عزيزي المشاهد، فما ذكرناه للتو ليس إعلانا لأحد المتاحف أو واحدة من قصص الرعب التي تعتمد على الإثارة والتشويق لجذب الناس، بل هي حقيقة مذهلة تفاجأ بها العالم عندما أعلن بعض الباحثين أن صوت إحدى المومياءات المصرية قد سمع لأول مرة منذ وفاة صاحبها وتحنيطه قبل 3000 عام. ليكون السؤال الذي يشغل بال الكثيرين: كيف حدث ذلك؟ ما الحقيقة التي تكمن وراء ذلك الخبر المذهل؟ اليوم سنكون على موعد مع فيلم وثائقي فريد من نوعه، كونه يجمع بين عبق الماضي والإعجاز العلمي كمحاولة لمحاكاة الماضي بوسائل تكنولوجيا الحاضر. تابعونا للنهاية. الفراعنة أو المصريون القدماء لطالما أثاروا شغف واهتمام العلماء والباحثين في شتى أنحاء العالم، فقد بنوا حضارة مذهلة بقيت آثارها حتى يومنا هذا، حضارة عظيمة يكتنفها الكثير من الغموض والأسرار التي عجز العلم الحديث في كشف اللثام عنها وتفسير كيفيتها. لذا كان من الطبيعي أن يسعى العلماء إلى إماطة اللثام عن تلك الحضارة وأصحابها، وهذا ما سعى إليه فريق علمي بريطاني عكف على دراسة أحد الكهنة المصريين القدماء ويدعى نسيامون، والذي كان يعيش في عهد الفرعون رمسيس 11 قبل الميلاد، قبل أن يتم اكتشاف المومياء المحنطة له عام 1824. أودعت هذه المومياء في متحف مدينة ليدز في المملكة المتحدة حتى أوائل أربعينيات القرن الماضي، عندما تم نقل مومياء نسيامون قبل فترة قصيرة من غارة جوية ألمانية على ليدز في العام 1941 أدت إلى تدمير المتحف الذي كانت فيه والعديد من آثاره. لكن من حسن الحظ فإن مومياء نسيامون نجت من ذلك لتكون شاهدا رئيسيا على التقدم العلمي المذهل الذي وصل إليه عالمنا في الآونة الأخيرة. لقيت مومياء نسيامون اهتماما كبيرا وصارت موضع تدقيق من قبل العلماء والباحثين كحال أغلب مومياوات المصريين القدماء، فقد تم تفكيك الأقمشة الكتانية التي كانت تغطيها، وعكف العلماء على دراسة حالة المومياء ليكتشفوا أن وفاة نسيامون لم تكن طبيعية، إذ إن الكاهن المصري قد توفي وهو في منتصف الخمسينيات من العمر، وكان يعاني من مرض باللثة وتلف شديد بالأسنان، لكن ليس هذا سبب موته، بل قد يكون نسيامون مات اختناقا بسبب رد فعل تحسسي ناجم عن لسعة حشرة في لسانه. لكن ما الذي دفع العلماء إلى هذا الاعتقاد؟ لاحظ العلماء بروز لسان الكاهن نسيامون خارج فمه من دون وجود أي ضرر في العظام حول فمه وعنقه، وإذا ما صدق هذا الاعتقاد فقد يكون آخر كلامه في هذه الدنيا هو كلمة أو آخ أو آي أو أي كلمة أخرى تدل على الألم والتأوه. ثم كانت تلك الفكرة المذهلة التي راودت بعض العلماء: لماذا لا نسعى إلى إعادة إنتاج صوت الكاهن الفرعوني نسيامون، وتحديدا الكلمة الأخيرة له في هذه الحياة؟ قد تبدو الفكرة جنونية، أليس كذلك؟ لكن هناك شعرة صغيرة بين العلم والجنون، وهكذا عزم الفريق البريطاني على تنفيذ الفكرة، فتم نقل مومياء نسيامون إلى مستشفى ليدز العام، وأجروا سلسلة فحوصات بالأشعة المقطعية، ليتمكن الفريق في النهاية من إعادة إنتاج صوت الكاهن الفرعوني عن طريق طباعة نسخة ثلاثية الأبعاد من مجرى الصوت للكاهن نسيامون، ليسمع أخيرا صوت الكاهن بعد 3000 عام كاملة من وفاته. بالطبع لم يكن ذلك الصوت جزءا من كلام الكاهن أو شيئا من هذا القبيل، وإنما مجرد إنتاج لصوته، أي أن ذلك الصوت هو صوت المسالك الصوتية التي تقوم بتصفية الصوت الناتج من الهواء الذي يمر عبر الحنجرة، فهو لا يتحدث فعليا. إذا كانت نظرية وفاة نسيامون صحيحة، فمن المفترض أن تكون آخر كلماته التي تلفظ بها تدل على الألم، لكن العلماء وجدوا أن الصوت الأخير للكاهن بدا وكأنه يواغ.
لعل السؤال الذي يشغل بالك عزيزي المشاهد هو كيف استطاع الفريق البريطاني إنتاج صوت مومياء توفي صاحبها قبل 3000 عام؟ الواقع أن عملية اختيار مومياء الكاهن نسيامون لإجراء تلك التجارب عليها لم تكن محض مصادفة، لأن الأنسجة الرخوة في الحلق والجهاز الصوتي كانت سليمة إلى حد معقول، وتم فحص المومياء بالأشعة المقطعية في عام 2016 للحصول على جميع القياسات اللازمة لإعادة إنتاج القناة الصوتية، والتي تنحني من الحنجرة إلى الشفتين، واستخدم مع فريقه برنامج الكمبيوتر لتحديد مجرى الهواء الموجود بداخل تابوت المومياء، ومن ثم تم طباعة مجرى الهواء بالتقنية ثلاثية الأبعاد باستخدام مواد بلاستيكية مماثلة لتلك المستخدمة في صنع الطوب ليغو، وبعد ذلك توصيل المجرى الهوائي بمكبر صوت عال داخل حنجرة اصطناعية شائعة الاستخدام لإجراء خطاب إلكتروني. وبعد تشغيل الصوت بالحنجرة الصناعية سمع الجميع صوت كلمة آه وأوه، ورجح الباحثون أن الصوت هو كلمة ما تقع ما بين حروف العلة، وهي أصوات متحركة تساهم في تحديد نطق الكلمة وتخرج من أعلى الحلق، وهكذا تم إنتاج صوت الكاهن نسيامون بنجاح. ورغم نجاح التجربة إلا أن إنتاج صوت الكاهن نسيامون لم يكن سهلا، إذ كان للتحنيط والدفن لفترة طويلة أثره الكبير، حيث تم تهذيب اللسان وفقدان الحنك اللين، الأمر الذي اضطر الفريق إلى ملئه، ثم شبكوا نموذجهم إلى حنجرة إلكترونية ومكبر للصوت. الواقع أن تجربة إنتاج صوت الكاهن نسيامون كانت رائعة بحق، هذا ما وصفه بها علماء الآثار، فإلى جانب أنها ربطت الماضي بالحاضر وسمحت بالاتصال المباشر بالحضارة المصرية القديمة من خلال الاستماع إلى صوت من جهاز صوتي لم يسمع منذ أكثر من 3000 عام، الأمر الذي سيساهم حتما في جذب المزيد من الزوار إلى المتحف أو تشجيعهم على القيام بزيارات إلى معبد الكرنك في محافظة الأقصر المصرية، فإن فكرة الذهاب إلى المتحف والخروج بعد سماع صوت منذ 3000 عام هي نوع من الأشياء المثيرة والفريدة التي قد يتذكرها الناس لفترة طويلة، هذا ما يعتقده الباحثون. تلك التجربة أيضا تدل على مدى التقدم الذي وصل إليه العلم في الآونة الأخيرة، ومن يدري ربما يأتي اليوم الذي يكشف فيه الستار عن تلك الحضارة الغامضة. نأمل أن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات.